السلام عليكم. سلام. شلونكم؟ عمري شلونك؟ اهلا، شلونك عيني؟ شلون الصحة؟ بارك امورك. شكو ماكو؟ انا ارجيله؟ ارجيله هاي؟ شبس. وقت عمرتوها ليش ما صحتوني؟ والله رصيد ما عندنا. شوف والله شوي من رخصتك، شوي خلينا نشرب. اي والله تعيش. شنو هاي المعسل؟ شو مسوي اليوم؟ والله ليمون نعناع. اي والله. شلونكم؟ شلون صحتك؟ شلونك؟ شلون الصحة؟ ما عرفتني عليه. احمد مصطفى. شو لك منين هذا؟ على راسك. جوارينا يعني. اهلا وسهلا، على راسي. الله يسلم راسك من قلبك. شلون الرجيلة هاي؟ ويلي. العافية. الله يعافيك، انا الله يعافيك. هو غير يعطينا رقيدة شكله بعد. يلا يلا احنا يعني نرجيله مهم والله، يا ابني شنطة جاهز. ما تريدون مو؟ لا ما نريد. ما تريدون نرجيله؟ لا ما ما معنا الا خالص. وين تشتغل انت؟ والله سكوتة عندي اشتغل فيها. انت عندك؟ اي والله. وينها؟ ليش طابقة هنا؟ يا هي؟ ليش؟ هاي الواقفة؟ اي. الله يا اخي، شلونك تبي تسلم انت؟ ليش اخذت هاي؟ بيش اشتريت هسه توته؟ اخذتها بمليونين والله. ايش دعوة عمي هواي؟ ايش دعوة، سعرها نظيفة. عمي انا سألني على الستوتات، خبير بالستوتات انا، ايش عبالك ترى لا تشوفني هاي. وين اكو؟ يا معود انا 10 ستوتات عندي. انت ما مبين عليك. هالقد مشتري وبايع لحد ما الله قايل بس. ما مبين عليك ساق ستوتة قبل. عمي ايش تحكي؟ ايش تحكي انت؟ ايش تحكي؟ ما تقول ايش تحكي؟ 10 ستوتات اقول لك. اسكت عمي، 10 ستوتات، وينك 10 ستوتات؟ ما تريدون نرجيله مو؟ نرجيله ما تريدون؟ يا عم الله والديك حبيبي، خوش نرجيله والله، اول مرة يتشرب. انا معمر بهاي نرجيله دائما اسوي والله. بس لا تقول لي ساق ستوتة قبل، ما ساق ستوتة. هالقد سايق ستوتات عمي، ايش تحكي انت؟ انت جاي علي تقول لي اشتريها، انا تشتريها. شلونها شلونها مضبوطة؟ لا والله زينة، انت شوف ذاتي تشيكها هذا. انا تشيكها لك، خاف يعني مقفصين عليك هاي، على مودك انا اخوي. مقفصين عليك والله. والله ما ادري حبيب قلبي كيفك تريد تشتري؟ انا ابي ما اشتري، انا عندي خير من الله، قلت لك 10 ستوتات عندي. من عدا هسه اخويا قاعد يصنع وحده. والله ما ادري حبيب قلبي كيفك سبعت. دحيس يقول ترى السوق انت شنو يعني؟ انا اقول لك 10 ستوتات واخويا قاعد يصنع وحده. اخويا صنع ستوته وحده. هذا السوق ولا؟ شلون ما عندي عمي؟ الزمزم تريد؟ لا ما اريد، اوقف خلينا نرجع. انا اعطيك عندك اجازه سوق شو اسمه؟ عمي عندي اجازه سوق، شو تريد عندي؟ صدق كذي وين خليها افضل. هاي شوي المحفظة شوي تاخر يلا تنفتح والله، تعرف فلوس هواي بيها فاخاف عليها مسوي لها الرمز. دحيس باي حس. فلوس والله هواي بيها على مود هاي يعني اخاف رمز مسوي لها شوي تاخر يلا تنفتح. هذه مشكلة حبيبي. احنا لو نعرف يجي كان طببنا النرجيله من زمان. هاي اجازه ما عندي، شنو اجازه عليك؟ هاي اجازه عندي عمي. هاي اجازه عند منين؟ زين ما طول اجازه عندك راح اعطيك اياها، مو مشكلة اخذ لك هاي الاجازة ترى بس اللي طلعوها هاي الاجازة. لا مو كل واحد والله، لان مرسوم عليها هنا يعني سوق ستوته. ستوته اي، ما كاتبين 10 ستوتات عنده؟ اي 10 ستوتات مكتوب بيها 10 ستوتات عنده. ايش فيك؟ والله بالله تحكي انت عمي تحكي. يلا مو مشكلة، هسه بيها مجال يعني اعطيك تاخذ بيها try، بس انا ما اعتقد يعني انت تعرف السوق. عمي سايق انا ايش عبالك؟ يلا يعني هاي اريد افحص لك اياها. خاطرك عمور لانه هو صاحبك، الخاطرك راح نعطيه. والله ما اتحمل مسؤولية اخاف. يا معود صدق كذب، جيب يجيب عمي تجيب، ايش فيك سايق انا 10 ستوتات رحمه الوالدين. انت ترى قاعد تهيني بهذا كلامك. لا الخاطرك صدق تحكي؟ والله 10 ستوتات، وكل مرة اجيب ستوته من نافول بس انت ما موجود. دير بالك توكل والله. حس حس يا معود. اقول لك النرجيله على اخذ وياي الستوته؟ لا حبيبي اعطينا النرجيله، اعطيني اياها توكل، اخذ try بيها. رحمه الوالدك لا تخلص الله يخليك. لا رحمه على والدك، لان المعسل تعرف غالي اشتريته والله، استوني عمرته. اي رحم الله والديك. بس اشوف لك ستوته زينة ولا يعني الدبلات والسوالف. ماشي بس دير بالك. سايق انا سايق لا تخاف. خليها بايدي امينه انت لا تخاف، خطيه برقبتك. حبيبي تدلل. السلام عليكم. شلونك علي؟ والله اريد بس افحص عن الولد. افحص افحص. سايق، انا سايق اليوم، البارحة من اسوق ستوتا شنو تحكي انت؟ اقول لك هاي بيها شيء. بس هذا. لا ليش تطفى؟ هي بيها خلل، هاي بيها خلل. اقول لك انا اعرف اسوق بس بيها خلل، هاي الستوته مالتك بيها خلل. قلبي، ما تعرف السوق انت. اعرف اسوق عمي. ما تعرف السوق، ما تعرف السوق غير. عمي، اعرف اسوق. بوشة، يلا الشغل بوشة. بوشة. بوشة، يلا شغل حبيب قلبي، حبيب قلبي، على كيفك. مبوشه، صدق تحكي انت؟ مبوشه. شغلات. مبوشه، ستوته بيها خلل. شو مبوشة عمي؟ شو مبوشة؟ انت بيك خلل من الرئيسي. تعال بوشه انت احمد، تعال عبد. كل شيء ما بيها والله، بس هاي بيها خلل ستوته مالته. يعني هسه تشتغل على هسه؟ ايه. كانت ما مبوشه والله صدق، بس تختلف هاي الستوته مالتك، غاشينك يمكن بال gear مالها. يلا. عن ال gear مالتي بس اشغل هي مبوشه اوتوماتيك. هاي ليش ما تطفى؟ سوي. ايه بابا، عم اعرف اني. بدل على واحد حبيب قلبي، بدل. عمي، الستوته بيها خلل، صدق. اقول لك هاي ليش ما تمشي؟ بيها خلل والله. تمشي تمشي عمي تمشي، بس انت ما تعرف السوق. عم اعرف اسوق، 10 ستوتات عندي، 10. مسوي لك اجازه، بس انا اتول مسوي لك الاجازه. عندي اجازه مكتوب بيها 10 ستوتات عندي. اخذ لك try بيها وبعدين اسالك عن الاجازه.